شو النقاط المشتركة اللي بتجمع بين كتابة نص لفيلم سينما وكتابة نص روائي؟ خليكم متابعين الفيديو للآخر لتعرفوا كل التفاصيل. I don't know who you are. I don't know what you want. If you are looking for ransom, I can tell you I don't have money. But what I do have are a very particular set of skills. Skills I've acquired over a very long career. هاي واهلا وسهلا فيكم بفيديو جديد على شانل سيناريو. مثل ما وعدتكم قبل بسلسلة حلقات بتحكي عن الفرق وشو بيجمع بين نص فيلم ونص روائي، هيدي هي الحلقة الثانية من هالسلسلة، واليوم رح نحكي عن 10 اشياء مشتركة بين كتابة النصين. بالفيديو السابق حكينا عن 10 اشياء بتفرق النصين عن بعض، اذا ما حضرتوا الفيديو هذا اللينك عم ببين عندكم على الشاشة. اكيد في نقاط بتميز الاثنين عن بعض اكثر من 10 بكتير، رح نخصص فيديو ثاني عن الموضوع. كرمال هيك ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، تكبسوا الجرس لحتى يوصلكم كل جديد، تعملوا لايك اذا عجبكم الفيديو، كومنت اذا عندكم اي سؤال، واكيد ما تنسوا تعملوا شير مع اصحابكم حتى هن كمان يستفيدوا من المعلومات يلي عم نتشاركها. بالرغم من كل هالاختلاف بين كتابة هالنصين، نص الفيلم السينما والنص الروائي، إلا أنه في كتير أشياء كمان بتجمعهم. شو هن؟ It's showtime, folks. Showtime. Showtime! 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 Showtime. It's showtime. So, what's your story? I was diagnosed when I was 13. Oh, yeah. Your real story. القصة هي النقطة الأولى يلي بتجمع النص الروائي ونص فيلم السينما. في حال ما كان عنا قصة، يعني ما عنا فيلم ولا عنا رواية، القصة هي نقطة الانطلاق، نقطة البداية، وهي النقطة الأهم بالكتابة. ما في رواية بلا ستوري، وما في فيلم سينما أكيد بلا ستوري. حتى لو كان هدف الكاتب هو التعبير عن مشاعره أو عن آراء خاصة حول موضوع معين، هيدا شيء ما بيعني إنه بيقدر يستغني عن القصة، لأنه عدم وجود قصة بقلب كتاب أو بقلب فيلم سينما ما رح تخلي الجمهور مشدود له، وبالتالي رح يوقف يقرأ أو رح يوقف يحضر الفيلم. النقطة الثانية الصراع أو الكونفليكت. It's conflict and it's compromise and it's just it's new every time. It's brand new every night. إذا كانت القصة هي النقطة الأولى اللي بتجمع بين كتابة نص روائي ونص سينمائي، فالصراع هو النقطة الأهم بالقصة. Because there's a conflict in every human heart between the rational and the irrational, between good and evil. And good does not always triumph. Sometimes the dark side overcomes what Lincoln called the better angels of our nature. لأنه كمان إذا ما كان عنا صراع يعني ما عنا قصة. Why does everyone think conflict is so bad? There's a lot of good things coming out of conflict. Yeah, I guess so. وبتمنى ترجعوا كمان للفيديو السابقين يلي عملناهم لحتى تاخدوا تفاصيل أكثر عن هذا الموضوع. هالعنصرين القصة والصراع ما فينا نفرقهم أبدا عن بعض. إذا ما عنا صراع يعني قصتنا فيها ثبات وجمود وغير متحركة، وبالتالي هيدا الشيء بيزهق المشاهد أو بيزهق القارئ. النقطة الثالثة الشخصيات. The people know the hero who saved them. A hero can be anyone, even a man doing something as simple and reassuring as putting a coat around a young boy's shoulders to let him know the world hadn't ended. بطبيعة الحال لما نقول القصة يعني عنا شخصيات عم نخبر قصتها، عنا هيرو وعنا فيلن. بالفيلم وبالرواية هالشخصيتين هن شخصيتين أساسيتين، حتى لو كانوا بكتير من الأوقات شخص واحد. أكيد ما عنا فيلم بلا شخصيات وما عنا رواية بلا شخصيات، بالحد الأدنى مفروض يكون عنا شخصية واحدة. We must give them a character with whom they can identify. العدد غير محدد، فينا نخلق شخصيات قد ما بنحس إنه قصة الفيلم بتحتاج أو قصة الرواية بتحتاج شخصيات تانية.
الرابعة البناء. Come on, Mr. Baker. It's never for anything. Do you think people like films? It's because stories are structure. Their shape, purpose, and meaning. When things turn bad, it's still part of the plan, you know? There's a point to it. Unlike life. بناء القصة بيتشابه إلى حد ما بين كتابة نص سينمائي وكتابة نص روائي. وببناء القصة لفيلم سينما نحن عم نحكي عن بناء الستوري مش عن بناء السكرين بلاي. هيدا الموضوع رح نخصص له فيديو تاني شو الستراكشر تبع السكرين بلاي، ولكن بناء القصة بيتشابه إلى حد بعيد بين الاثنين من زوايا متعددة. أهمها إنه بالقصتين المفروض تكون عنا بداية صلب موضوع نهاية beginning middle end، ومش ضروري أبدا يكونوا بهيدا التسلسل. There are no rules, Donald, and anybody who says there are is just, you know, Not rules, principles. McKee writes that a rule says you must do it this way. A principle says this works and has through all remembered time. كتير من الأوقات الكاتب بيعتمد non-linear style ليخبر قصة الفيلم، أو حتى بالرواية إنه نهاية الرواية بتكون بالبداية أو نهاية الفيلم بتكون أول مشهد بالفيلم وبتكمل القصة بهالطريقة. بالتأكيد ما في رول معينة بتجبر الكاتب يخبر قصته بطريقة linear أو non-linear، هيدا شيء بيبقى خيار للكاتب. النقطة الخامسة الخيال. Yes, life can be wonderful if you're not afraid of it. All it needs is courage, imagination. الخيال بيلعب دور رئيسي بالكتابة بالإجمال، وخاصة بكتابة فيلم سينمائي أو كتابة رواية. حتى لو كان الكاتب مستوحي الأحداث من وقائع صايرة بالحقيقة، هذا الشيء ما بيعني إنه ما لازم يستعمل الخيال تبعه لحتى يخلق إما شخصيات أو أحداث جديدة. لأنه بالنهاية إذا كل فيلم أو كل مسلسل بده يكون بيشبه الواقع 100%، ما بيعود اسمه فيلم أو مسلسل، بصير اسمه نشرة أخبار. Writing is a journey into the unknown. It's not building, you know, one of your model airplanes. النقطة السادسة ترفيه. Are you not entertained? Are you not entertained? Is this not why you were here? بما أنه الكتاب والسينما يعتبروا من الوسائل الإعلامية، بالتالي عندهم أهداف مشتركة كثيرة من بيناتها الترفيه وكمان إيصال معلومات ومعرفة معينة حول مواضيع محددة. Sure. Go ahead. Go ahead and what? Right. What are you doing? I'm writing. Like you'll be when you start punching those keys. Is there a problem? No, I'm just thinking. No. No thinking. That comes later. النقطة السابعة خلفية الشخصيات. Characters must change, and the change must come from them. Do that, and you'll be fine. You promise? Mr. McKee. Have you taken my course before? My brother did. My twin brother, Donald.
حكينا بفيديو سابق قد مهم نخلق خلفية لشخصيتنا وخلفية للقصة وكيف نبني شخصيات متميزة. بليز احضروا الفيديو في حال ما حضرتوه كمان لتعرفوا كل المعلومات حول الموضوع. بناء شخصيات بتشابه إلى حد بعيد بين بناء قصة لفيلم سينما أو قصة لرواية، والتكنيك اللي بيستعملها الكاتب تقريبا هي ذاتها للأسلوبين. Yes. Sir, what if a writer is attempting to create a story where nothing much happens, where people don't change, they don't have any epiphanies, they struggle and are frustrated and nothing is resolved? More a reflection of the real world. The real world? Yes, sir. The real fucking world. First of all, you write a screenplay without conflict or crisis, you'll bore your audience to tears. Secondly, nothing happens in the world? Are you out of your fucking mind? النقطة الثامنة ريسيرش. I'm kind of trying to write a script about it. Oh. Research. Was she? I had no idea. Research. Please place your bets. كمان في فيديو خاص حول الريسيرش انعمل من قبل، بتمنى كمان انكم تحضروه. بدنا نكتب اي كلمة على الورق ان كان برواية او بفيلم سينما في حال ما كنا عاملين بحث شامل ومتكامل حول المواضيع اللي نحن حابين انه نعالجها. وتكنيك الريسيرش الاثنين هي ذاتها. فيكم تحضروا الفيديو السابق وبتعرفوا كل التفاصيل. We found it in the hands of our favorite psychopath. Not a psychopath, Anderson. I'm a high-functioning sociopath. Do your research. النقطة التاسعة الأكتس. Uncle Frank. 60s. Looks older. We all have a part to play defeating him. Not this part. It's a corpse throat. He's dead before the end of Act 3. بستكتشر فيلم سينما بالعادة بيكون 3 أكتس أو في يكون 4 أو 5 أو حتى أكثر. بالرواية فينا نستعمل نفس التكنيك كمان. الفرق بين الاثنين انه بالروايه بنقسمهم حسب chapters بينما بالفيلم بنقسمهم حسب مثل ما قلنا الستوري المفروض يكون فيها beginning middle و end. فينا نستخدم هذا التكنيك لكتابه فيلم سينما ب3 acts beginning middle و end act 1 act 2 act 3 وبنهايه كل act بيكون في نقطه تحول كثير كبيره ومهمه للشخصيه او للقصه. You write your first draft with your heart. You rewrite with your head. The first key to writing is to write, not to think. Jesus. النقطة العاشرة ABC characters. Facts. Only the facts. Breathe. Focus. Keep it simple. No doubt. ABC characters هن 3 شخصيات رئيسية عم نعالج قصتهم بقلب فيلم سينما أو بقلب رواية وعم نتابع هذه القصة. بطبيعة الحال ال A character هو الشخص الرئيسي والقصة الرئيسية. وال B C characters هن الشخصيات الثانوية. ممكن يكون ال A هو البطل، ال B هو الفيلن، و C هو حدا مساعد للبطل أو للفيلن، ولكن المفروض ال B و C ستوري يكونوا مرتبطين بطريقة مباشرة أو غير مباشرة بال A ستوري. يعني القصص اللي حابين انه نحكي عنها بفيلم سينما او بروايه المفروض تدور كلها حول قصه الشخصيه الرئيسيه او تكون متعلقه فيها ومرتبطه. رح نحكي اكثر عن اشياء بتجمع بين كتابه نص روائي ونص فيلم سينما بفيديو تاني. خليكم متابعينا لتعرفوا كل جديد. لهون بيكون خلص الفيديو تبعنا. ما تنسوا تعملوا سبسكرايب، اتركوا اسئلتكم بالكومنت سكشن، وانا بشوفكم قريبا من هلا لوقتها. stay safe. باي.